السلام عليكم البنات، دايرين لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا الف صحة وعافيه. اليوم جيتكم بفيديو جديد، madeleine بجوج بيضات، ساهل ماهل. كنديرو جوج بيضات، اللي عندها بيضة كبيرة دير بيضة كبيره، اللي عندهم صغار. بالنسبة لي انا عندي وحده صغيرة درت جوج. ضربو مزيان، اللي بغات دير الضراب اليدوي الكهربائي ديرو. معاهم نص كاس ديال السنيده على حساب الحلاوة، بنادم كيبغي يدير حلاوة كثيرة يدير. ضربو مزيان تتجانس لينا السنيده مع البيض باش تقشقش. بقاو مستمرين في التضراب حتى تجانس لينا الخليط. من بعد ما تجانس لينا الخليط دروا نص كاس ديال الزيت، ومستمرين. من بعد نديرو نص كاس ديال الحليب، اللي بغى يدير الحليب يدير، واللي بغى يدير الليمون يدير، واللي بغى ما يدير والو يدير غير الماء يدير، وكلشي كيجي زوين صراحة. الله، واحد الاذواق تختلف وصافي، المهم هي النتيجة تكون مزيانه وصافي. نديرو فانيليا وحده، مستمرين. صافي. من بعد كنديرو في الدقيق، كنديرو بشوية بشوية، نزيد معلقه بمعلقه، ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف، بين وبين. خليط ديال الكيك غير هو تيجي خفيف شوية على الكيك، هاد madeleine تيجي شوية خفيف. حتى الاخر ونقول لكم شحال هزات ليا من معلقه ديال الدقيق. بقاو مستمرين حتى الاخر نقول لكم كيف جاتني. نديرها في الكويرطات. من بعد ما درت الدقيق والخماره داو ليا سبعة المعالق ديال الدقيق ابيض، يكون ممتاز. صافي نبداو نشكل فيه. صافي من بعد ما نعمروش بزاف، عمرو ديروا نص تقريبا، يبقى واحد شوية باش يجاوب. باش يجيو مقبين، يجيو زوين. تقريبا ديروا جوج معلقات ديال في الوحدة، يكونوا عامرين. صافي نبقاو مستمرين بحال هكا. كاين اللي كيبغي يدير شوية ال confiture فيهم. كاين اللي كيبغي يدير الشوكولاط، كل واحد على حسب السطع ديالو. انا نخليهم بحال هكا simple حتى الاخر ملي يخرجوا. انا ندهنهم شوية ال confiture، نديرهم شوية ال confiture وندير عليهم شوكولاط vermicelle ملون، حيت بنتي تعز على هاد اللي تكون الشوكولاط ملون. من بعد ما شكلتهم في اللاطه ديالهم كيجيو بحال هكا صافي. نخشيهم دابا في الفران حيت دغيا كيطيبوا، ما كياخذوش الوقت بحال الكيكه، كياخذوا الوقت قليل صافي. ومن بعد نخرجوهم ونقدموهم بالصحة والسلامه، شهية طيبه. حتى يخرجوا ونوريكم كيفاش جاو في الاخر. من بعد ما خرجتهم من الفران دهنتهم شوية ال confiture صافي، وزوقتهم على حساب المستطاع، كل واحد شنو عنده، كل واحد شنو يدير. قلت لكم قبيلة في الفيديو، قلت لكم كل واحد اللي كيدير داك bébé chocolat. انا درت هاد الكوك وشوية vermicelle صافي. كيجيو هشاشين، كيجيو زوين، كيجيو مفشفشين ورطبين. ايوا بالصحة والسلامة. سمحوا لينا اللي كنشهيو شي وحده، تسمح لينا. بصحة، يلا بسلامه عليكم البنات، فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.